الحال شويه؟ لاباس. شفت الغاشي، شفت l'ambiance، شفت. الله يبارك، ça fait plaisir. شفت فارس. الله يبارك. كاين غاشي اللي جبنا وكاين غاشي اللي يجي وحده. يجي، كاين غاشي بزاف. الحمد لله. غادي نكملوها normalement، خلاص. Maximum تاع 2 heures 3 heures. 2 heures 3 heures. 2 heures 3 heures تكمل باذن الله. قال لي حبيت نمد appartement، يعني هاد الهضرة هاد حبيتها تكون عبره وقدوه حسنه لكامل المقاولين. قال لي نمد appartement، مد لها appartement. والعجوزه هذيك تقول لي، نقول لها الحاجة واش، شوف النيه، نقول لها الحاجة واش راكي متمنيه دار؟ قالت لي لا، متمنيه نروح عمره. قلت لها خيري يا عمره يا دار؟ قالت لي عمره. شوف النية تاعها. وكي قلت له يا فلان هاي حابة تروح عمره، قال لي هي وبنتها عليا. الله يزيد في ماله. ربي يزيد في ماله وربي يبقي يستر. وانت اخويا العزيز ربي يقوي الخير باش تكمل الديار في سمانه كيما انا، ماشي في شهرين. حلم ليس ككل الأحلام، نعم حلم حج بيت الله سيصبح حقيقة بعد طول الانتظار بفضل من الله ثم بفضل ناس الخير. هيا روحي الحجة، نروح ويا اروح اخرجي، اروحي الحاج، اعطيني يدك، اعطيني يدك، اعطيني يدك. هاوليك لي يديك الحاجة، هاوليك هذا هو، هاوليك هاي بنتها ثاني. الله يبارك، السلام عليكم، واش راكي؟ لاباس؟ بخير، صحة بخير. الله. شنو هذه الحاج وشنو هادو؟ هادو الخمارات تاع الحجة. وانا ما شفتليش واحد ليا. لا لا، تاع الحجة تبارك، تاع الحجة تاع الخمارات. كيف دير هذه؟ فيهم تاع الجزائر. فيهم تاع الجزائر وفيهم اسم الوكالة. ان شاء الله الجزائر تسقم. ان شاء الله. ان شاء الله يعطيكم ربي الصحة. امين ان شاء الله، امين ان شاء الله، امين ان شاء الله. ان شاء الله. ايوا ديري هكا، ربطي هكا هنايا. اصبر اصبر اصبر، ها تربطها هكذا. ايوا. باش نعقلوها يعني. ايوا باش يعقلوهم كاع ال groupe كامل. الله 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 الله، هذه عفسه جديدة هذه. نخنقوها بالك نخنقوها. بينواكم يعني كون نقول لك شحال النتيجة تخلع. والله. خمسة فيا. الله يبارك. واحد راني قالك درت وين بيان. وشنو هذه الحاجة هذا الباج و باش يعرفوا الاخر تاع الحاجة. هاي تصويرتك. صح. ها. صح. هذا ال passeport تاعك والفيزا تاعك، وهذه الحاجة ال passeport تاعك والفيزا تاعك هاي. ديرهم في sac. أيوة. واحد معليش. معليش ماشي مشكل. وهذه la pochette. ايوه هذه الحاجة ما تنحيهمش هذو les pochettes، ما نحوهمش الحاجة، خاطرش هذو فيهم كامل المعلومات تاعك اللي هاي اسم فيها اسم الوكالة هنايا وفيها ارقام تليفون تاع الوكالة. زوم ترافل للسياحة والمعروفة بخدماتها الجيدة وحسن سيرتها واستقبالها المثلج للصدور، فهي بدورها تساهم في إدخال الفرحة في قلوب هذه الحاجتين وتحقيق ما طمسته السنين، حيث ترافقهما خطوة بخطوة. والبداية كانت بتقديم وتسليم جميع الوثائق وكذا تزويدهما بجميع المعلومات، وذلك قبل الشروع في الإجراءات الأولية للإقلاع إلى أرض الله المقدس لتحقيق أغلى الأماني.